الجزائر المرأة تحكم ولا الرجل يحكم؟ احنا في الجزائر ما كاش المرأة تحكم، الراجل كاش كيفاش المرأة تحكم. ما تحكمش فيك جملة؟ إيه jamais، impossible، وش بيه؟ تخيل المرأة تفز تقول لك هيا. واش تقولي اي؟ انت طالق بالثلاثة. طلاق زيدي تعاودي هذه كاع. حنايا في الجزائر les hommes رجاله، même تونس كاين رجاله، mais عندكم شوية نسا يحكموا، ما نكذبش. شنو؟ في تونس c'est vrai les hommes عندكم رجال، mais عندكم نساء يحكموا. اي احنا في تونس احنا نحكموا. عيب عليكم بصح، والراجل وين تحطوا كي تحكموا وانت نتوما؟ زاده مش عيب عليك انت تحكم على المرأة؟ les hommes، انا راجل. حتى انا امرأة. وش جاب الجاب دوك؟ وش جاب الجاب؟ الرجال قوامون على النساء. يا مرأة بألف راجل. هذه مذكورة في الله. امرأة بألف راجل. سمحي لي، مذكورة في القران، الرجال قوامون على حتى انت النساء. ما حفظت لي كان الكلمة هذه، انا قلت لك لو هذه اللي نعرفها نمشي بها انايا. انا قلت لك المرأة بألف راجل. c'est vrai، يعني معك، حنا لو كان ماشي المراة ما راناش هنا. المرأة كلمتها تمشي. لا لا، باش تمشي، لا لا لا. تمشي. ما كاش كيفاش. والله ما تمشي. عندكم انتوما، احنا ما تمشي. والله ما تمشي. وين عندنا؟ إيه؟ jamais. والله ما تحكم تمشي. فيكم انتوما مرات سيريتش، مرات تحكم فيكم، شبيكم؟ علاش فخرة كي ما تحكمش فيك المرأة المرأة؟ نحبوها حنايا، وش بيك؟ المرأة هي حطوها فوق ريساننا. ها؟ بصح ما تحكمش فينا. عليه ما هو انت مرة تحكم فيها، مرة هي تحكم فيك. jamais، باك احنا نحبس دوك، ما تقلقيناش، كيفاش المرأة تحكم فيا هذا؟ ما شنو مالا انت حلال تحكم في المرأة؟ انا راجل، ماشي كيف كيف، c'est pas حتى هي مرأة. هاي هو حتهبليني انتي، على بالك والله غير هبلتي. انا نحكيو على السياحة في تونس خير، على بالك حنا رجال انا نحكموا. المرأة تحكم. انت بالك تحكمي في راجلك. المرأة تحكم. انت تحكمي في راجلك. والله ما عنديش راجل، المرأة تحكم. كاش كيفاش، non، نتوما spécial les Tunisiens شويه، ما باليش كيفاش، remarquيتها نجي plusieurs fois la Tunisie، remarquيت باللي نسا c'est vrai هما اللي يحكموا. إيه. وانتوما تدخلوها لكم في راسكم هذه تاع نسا يحكموا، كي شايفه كيفاش؟ طبيعة وبقدرة ربي. en Algérie ماشي كيف. وبقدرة ربي نساء الجزائريين يولوا يحكموا. لا، هذيك غالطه فيها، نضربوا انا وياك على دراهم، نضربوا انا وياك. علاش للضرب؟ مش شعرك. نجبدك مش عرضك. مش شعر. وين نجبدك؟ مش شعر. هذه تخرج بينا هذه. عادي توصل تضرب هذه امرأة. ماشي هضره. والله مش شعر. يا بركي انا متمسخر، هذا واحد دوكي راه يتقلق هكذا، مش جاي يهضر معاكم لهنا. شنو؟ كيفاش هذه؟ شنو كيفاش؟ نضربوا. علاش مصعصعه في ماشي مخك؟ مسعسع راسي، هذه هي الهضرة، هضره صواب. هذه هي الهضرة نتاعي الصح. يا بركاونا انتوما، انا نحبكم توانسة، ما تقلقينيش، ما حتى انا نحبكم الجزائر وما تقلقنيش. انت كل مرة تحكم هذه، واش الهضرة هذه تعاودي فيها؟ وانت يا ودي ما قلناش حكم، ما قلناش حكم. سامحني يا اخي، انت الحكم في مخك معناتها باش يطيح من قيمتك ولا يطيح من قدرك؟ المراة تقول لك ارواح دير، بس المراة ندير الراجل يغسل الماء. لا كان تغسل الماعن. jamais. ويا لطيف. t'es fou. ماشي هو. mais t'es pas normal. وش بيك؟ هذه هي ولا غن... رسمي تو ما تبدلش عقليتك على خاطر اي طفله تحب. لا، انا ما تزوجش على جال هذه العقلية. على خاطر شنو؟ Je suis pas marié على جال العقلية هذه. جهرب. اه انا المراة لازم تمشي نيشان. مالا لازمك تلقى مراة نعجة. مراة نعجة؟ كيفاش نعجة هذه؟ ما فهمتهاش هذه، نعجة واعرة يا تونسية، هضري مليح. نعجة معناتها نعجة. نعجة معناتها تقولها اقعدي غادي تقعد غادي، تقولها كولي كولي. oui هذه هي. ربي يطيح بك مراة نعجة. ان شاء الله. يا ربي. ان شاء الله، امين. آه ربي. آه ربي. نهار جمعه اليوم. مع الجمعة، مع الجمعة. يا ربي. ان شاء الله دعوتك تلحق ان شاء الله يا اختي الغالية. مرحبا بك في تونس.